السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بالصحة وبالسلامه وبالهنا ان شاء الله يا ربي. اليوم غادي نشارك معكم الطريقة ديالي في المعقوده اللي صراحة كتجي غزاله غزاله بزاف وحسن من ديال الزنقة، وما كتشرب لا الزيت لا حتى شي حاجة، كتجي غزاله. نتمنى ان شاء الله تتبعوا هذا الفيديو من الاول حتى الاخر، كل شيء باين فيه وواضح. وان شاء الله نتمنى ما تنسونيش من les لايكات ديالكم. اللي مازال ما مشترك يشترك عندي في القناة فضلا وليس امرا، الله يجازيكم كل خير يا ربي. ونتمنى ان شاء الله هاد السنة تدخل عليكم بالصحة وبالسلامه ان شاء الله يا ربي، وبالهنا وبداكشي اللي كتمناو يا ربي الحبيب. ترزقكم ان شاء الله وترزقنا من حيث لا نحتسب يا ربي. وان شاء الله نتمنى تتبعوا la vidéo من الاول حتى الاخر. هنايا قطعت نقيت البطاطا ديالي وغسلتها وقطعتها كطريفات ودرتها هكا في الكاسرونه ودرت فيها الماء ودرت واحد شوية ديال الملحة، درتها تطبت صافي. هنا غادي نعجنها مزيان. المهم راه كلشي باين في la vidéo. هنا من بعد ما دعست البطاطا ديالي درت واحد شوية ديال الملحة، درت واحد شوية ديال الكمون، شوية ديال البزار وشوية ديال الفلفله الحمراء يعني التحميره وصافي. وغادي نخلط هكا مزيان مزيان صافي تتخلط مزيان. هنا من بعد ما قديت البطاطا ديالي هنا درت واحد شوية ديال الطحين ديال الفورص، هكا كورت البطاطا ديالي وكندوزها هكا في كنفندها في الطحين. ومن بعد غادي ندير ديك الخلطة، هي الخلطة السحريه ديالي انا اللي الصراحة كتجي بها المعقوده غزاله. كندير واحد شوية ديال الفورص تقريبا كاس مع مرج ديال الطحين ديال الفورص، وكندير واحد sachet ديال الخميره حمراء، وندير شوية ديال الخرقوم البلدي، وندير واحد شوية ديال الكمون، شوية ديال البزار، وشوية ديال الملحة صافي. وكنضيف هنايا كاس ديال الماء عامر وكنخلط مزيان مزيان حتى كتجيني بحال تقريبا المايونيز ولا، المهم كتجي خاطره. وهذا هو الشكل ديالو النهائي ديال هاد الخلطة اللي كتجي الصراحة غزاله. ومن بعد كنديروا المقله ديالنا تسخن، كنديروا فيها الزيت الرومية حتى كتسخن مزيان مزيان، وكنهز البطاطا ديالي كنقرصها هكا في الدية وكنديرها في هذا الخليط وكنديرها في المقله صافي حتى كتحمر دغيا كتحمر البنات. هادشي اللي كاين البنات، هذا الفيديو راه باين فيه كلشي. نتمنى ان شاء الله غير ما تنساونيش من لايكات ديالكم فضلا وليس امرا، الله يجازيكم بخير. اللي تفرج يدير لايك ويشترك عندي في القناة فضلا وليس امرا. وهذا هو الشكل ديال المعقوده ديالي اللي كتجي الصراحة غزاله وكتجي محمرة ما تشبعوش منها، احسن من ديال الزنقة بمليون في المية والله البنات اللي كتجي واعرة.